الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. وبعد، تعد المرأة عضوا أساسيا وهاما في أي مجتمع، ولا يمكن التغاضي عن الدور التي تقوم به المرأة. فالمرأة قبل كل شيء هي الأم، وهي التي تنجب وتربي وتنشئ الأجيال التي على سواعدها تبنى الأمم. والمرأة هي القادرة على العمل خارج المنزل وداخله، حيث إن التجارب الحياتية أثبتت أن المرأة عضوا هاما وعنصرا هاما في بناء المجتمع، ولها قدرة على تحمل المسؤوليات التي تعطى إليها، سواء كان على صعيد العمل أو على صعيد المنزل. فالنساء هن القائمات على رعاية الأطفال والشيوخ والرجال في كل مجتمع وفي كل بلد من بلدان العالم، حيث إن بعض الدراسات أثبتت أنه عندما يتغير الاقتصاد والتنظيم السياسي لمجتمع ما، تأخذ النساء زمام الأمور في مساعدة أسرتها على التكيف على الظروف والتحديات الجديدة. وقد أسهمت المرأة بأناملها الرقيقة في صناعة وتشكيل كثير من العلماء. فالمؤرخ والمحدث الشهير الخطيب البغدادي سمع من الفقيهة المحدثة طاهرة بنت محمد ابن يوسف التنوخية، ويحكي الرحالة ابن بطوطة أنه في رحلته زار المسجد الأموي بدمشق، وسمع فيه من عدد من محدثات ذلك العصر، منهم عائشة بنت محمد الحرانية. فالجنة التي خلقت لتكون تحت أقدام الأمهات هي الجزاء التي من أجلها سهرت الأم وتعبت واحتوت طفلها أخلاقيا وثقافيا وتربويا. وهناك قصص كثيرة لشخصيات عظيمة في المجتمع كانت السبب الأول لنجاحه هي الأم. وأكثر هذه القصص شهرة قصة مخترع المصباح توماس إديسون، المولود في مدينة ميلانو بولاية أوهايو الأمريكية، والذي لم يتعلم في مدارسها الابتدائية إلا 3 أشهر. فقد عاد إديسون الطفل الصغير إلى بيته وقال لأمه: هذه رسالة من إدارة المدرسة. أخذت الأم الرسالة وقرأتها بصمت، فغمرت عينيها الدموع، ثم قرأت بصوت متهدج لابنها الصغير محتوى الرسالة قائلة: ابنك عبقري، والمدرسة صغيرة عليه وعلى قدراته، عليك أن تعلميه في البيت. وفعلا صارت الأم تعلمه في البيت، وعندما كبر استعاضت ببعض المدرسين. ومرت السنوات وتوفيت أم إديسون، وصار إديسون أكبر مخترع في التاريخ البشري. وفي أحد الأيام كان إديسون يبحث في خزانة والدته، فوجد رسالة كان نصها: ابنك غبي، ومن صباح الغد لن نسمح له بالدخول وبالعودة إلى المدرسة. بكى إديسون لساعات طويلة، وبعدها كتب في كتاب مذكراته: إديسون كان طفلا غبيا، ولكن بفضل أمه تحول إلى عبقري. الأم مدرسة، إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. الأم أستاذ الأساتذة الأولى، شغلت مآثرهم مدى الآفاق. شاء الله تعالى أن ينشأ الإمام الشافعي يتيما، فلم تمض على ولادته غير 2 حتى توفي أبوه، وبقي في كفالة أمه التي من فكت تسعى جاهدة في تربيته وتعليمه بهمة واقتدار، ترى كبريات الأمور صغارا. وقد نظرت ابنها للعلم تجوب به البلدان، وتقدمه إلى الشيوخ وتلتمس له مكانا في الحلقات، حتى صار الشافعي هو الشافعي الذي ملأ طباق الدنيا علما. ويذكر المؤرخون أن الإمام الشافعي رحمه الله سمى كتابه الأم إشارة لفضل أمه عليه، فلو كانت النساء مثل هذه لفضلت النساء على الرجال، فما التأنيس لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال. وآخر دعوانا
أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.